زين؟ هذا الفرق بيناتهم الكالكولر ما يخالف عميل بس قولي سيستوليك نورمال يعني مو الا من حاسب ترى فاذا السيستوليك دايستوليك هاي اتفقنا عليها الجريد الفيرست والسكند اللي صعب نسمعها ثلاثة ينسمع أربعة ترى زين؟ الماكسيموم انتنسيتي فكرت عليكم صعب عليكم كل شوي المرمى كل شوي عنده ريسبيراتوري عنده عكاد برونات ريسبيراتوري فيلز وعندك صراحة ديفيكولت مغطي عليه مستحيل اروح لغير مكان غير المريض نروح شوي إذا سمعت